صواب انفجروا. قنابل عنقوديه ما بعرف، مفجورات ما بعرف، بس شفناهم بحاله حطيناهم لنا. 21/2/2013 قصف من قبل الطائرات الحربية على المدينة عنادين. الله أكبر. قصف صواريخ من قبل الطائرات الحربية على مدينة عنادين. أخوي عم بسمعك، عم بسمعك. العرصة عدى من هيك ما حسينا ولا شف. الله أكبر وعزة لله. أبو رايد عم بسمعك، عم بسمعك. بطحنا في الأرض، هدول ثلاثة نزلوا وواحد قدام. هلا شفتوا في المعمل جوا.